اخيرا بقى التوقف الدولي خلص وهنتفرج بقى على الاهلي اللي وحشنا كلها 3 ايام ونتفرج على الاهلي بقى ايه ده بقى؟ الصوت ده انا عارفه كويس، ده صوت الجرس بتاع صفقات الزمالك. بس هما لسه بيعملوا صفقات؟ مش الميركاتو يا ابني قفل ولا ايه؟ وريني كده الصفقه. ايه ده؟ ادغال غابه. ايه ده؟ ايه الغزاله دي؟ هما مش الغزال ده بتاع وادي دجله؟ الغزال ده بتاع وادي دجله، هما بيحفلوا على نفسهم، ده لسه مغلوبين من دجله والغزال بيجري والفهد بيجري ايه ده؟ هو اللعيب ايه ده؟ ايه ده؟ مين ده يابا؟ هو الزمالك جاب طرزان؟ مش تقولوا كده الزمالك جاب طرزان؟ ده هيلعب ولا هيتنطط ولا هيعمل ايه ده؟ الفهد. ايه ده؟ مين ده؟ مش ده لا الواد مكيسوني شبه الواد وعلم الزمالك الله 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 الله. شوف سبحان الله، الفهد عرف ان ده الزمالك قام موطي ساجد على طول. Nous sommes les rois, nous sommes Zamalek. ايه ده؟ انتوا فهمتوا حاجه؟ دي انهي لغه دي؟ دي انهي لغه دي؟ دول من اكلي لحوم البشر ولا ايه ده؟ الواد اللعيب ده شكله بيتغذى على هياكل زمايله، هياكل زمايله. مين الواد ده؟ جابوه منين؟ ومش الميركاتو خلص؟ وانتوا فين واحنا مين؟ انا مش فاهم اي حاجه، حد يفهمني في الكومنتات. بس انا مبسوط، انا مبسوط بصراحه ان الزمالك بقى يعمل صفقات والدنيا معاه بقت جميله حلوه قوي، عشان خاطر ده ايه؟ يحمس لعيبه الاهلي اكتر. ننزل ماتش القمه ده اللي جاي ده نبهدلهم بقى بالصفقات الجديده دول. انت معايا يا كابتن عماد يا نحاس ولا ايه؟ انا بدات اخاف من الزمالك.